في سماء الحروب لا توجد طائرة تحمل لقب قاتلة الدبابات بجدارة أكثر من الأي 10 ثاندر بوليت، مزودة بمدفع الذي يطلق 4200 طلقة بالدقيقة وقادر على اختراق أقوى الدروع. الطائرة تحمل أيضا صواريخ مافريك، قنابل موجهة وصواريخ جو أرض، ما يجعلها قوة ضاربة لا تهزم. تتميز أي 10 بدروع ثقيلة تحميها من النيران، مما يمنحها القدرة على التحليق ببطء ودقة لدعم القوات البرية في أكثر الظروف قسوة. في حرب الخليج لعبت أي 10 دورا حاسما، تمكنت من تدمير أكثر من 900 دبابة عراقية، بالإضافة إلى آلاف المركبات المدرعة الأخرى.